لميعاء، يا لميعاء. جاكي جاك قداو. هاي مال توكي. ايش لميعاء هاي جابها ببيتنا؟ شكفة. شكفة؟ نلعب بيها توكي هيجي. هاي جابها ببيتنا؟ كبينو. ايه. قد حلو. قدو. شكو. قدوري. شكو. اريد اطلب منك طلب. يقولي شنو؟ نلعب ختيلان. شنو؟ نلعب ختيلان. ليش انت مخبله خبله؟ ليش الجهال ذا شافونا يضحكون علينا؟ ليش انا وزلوفي ختيلان شنو؟ دزيتهم للمدرسة. لا ابويا نايم. بعد ساعة ويقعد. اهو دي جوزي جوزي يا معوده جوزي. قدوري. لميعه. قدوري يقول عليني اي. لميعه. خلينا نلعب ختيلان، انحرمت بالطفولة. ولك اي بس نص صوتك نص صوتك زين؟ يلا. أم ضجيج وتالي عمري، يلا. حسب من 1 ل 20 من اقول حلال دم الغزال. يلا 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 يلا. غشاش. يلا. 1 حلال، 2 حلال، 3 حلال. حلال دم الغزال. لميعة. وش لميعة؟ رفتها ختلت يم ابويا حتى ما اكشفها. لميعة حلال. لميعة. ولك وين؟ شافت بسوق السمك. ولك ما تدري بيا نايم ومريض. ولك ما تخاف من الله. ولك حي حضوري ما عندك. ما تستحي تشفت علي للغرفة وتصيح فوق راسي حلال وانا نايم. ولك مو كنت احلم بامك من سليمة لطمك. ارتحيتي؟ اسف يابا، انا ميعه يابا. عمو عذرنا كنا نلعب ختيلان. نعم يا اختي ختيلان؟ وما ضجيجي يابا. بيتي ختيلان بالشارع شو تسوون؟ ولكم ما تدرون مية مريض وعندي ضغط وسكر بالدم. سلامتك. ولك سكر بالدم يلا ما تخاف من الله، يعني اللي يصير عندي حمص بالدم يلا ترتاحون. اسف يا بعد ما اسويها يابا، بعد ما اسف. ولك جهالك اطول منك بشبر افهم منك بسنة من هاي خلفتي، امه دحضر ختيلان. ارتاح عمو ارتاح حبيبي. ارتاح. اخ اخ يابا هذا حظي. ارتاحيتي؟ رزلت من ورا، ارتاحيتي؟ اخري جوزي جوزي. نلعب غير لعبة. شنو؟ نلعب غير لعبة. قصدك رسالة ثانية مو؟ لا لا نلعب حزازير. شوفي طاسة ببطن طاسة. ما أحب حزازير. شنو؟ نلعب فد شي حركة. شنو؟ توكي. شنو؟ بس نص صوتك. يلا يلا خططي روحي. روحي خططي. قلتكم. وخري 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 كافي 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 هذا. روح. كبي no، كبي no، كبي no، كبي. دست على الخط. كبي. دست على الخط. كبي. no يا معود. كبي. يا ربي النوب كبي. النوب كبي. انا على ابو ما يكبخ بالشارع. هلا ابو ريوض الغالي. هلا هلا بالخير عليك المطعم. شايف كل الخير ابن عمي. شايف كل الخير. بالخير والتمام بالخير والتمام. هلا هلا ابو ولد عمي، شرفتي ونورتي. حبيبي حبيبي. ما شاء الله الزباين بالمطعم هيك مع العلم اول يوم. الحمد لله. اليوم جينا نفيدك نصعده للدبل. لا فدوه فدوه مستورة الحمد لله. ولد عمك رادوا يجمعون ويشتروا لك هديه، بس احنا ايش قلنا؟ قلنا لا نجي نفيدك. لا لا جايتكم احسن هديه. فدوه لعينك احسن ما يوميا نتغدى بمطعم نفيد ابن عمنا. صح. الدبل شلون؟ احكي لي الدبل. خير مستورة الحمد لله. تستاهل كل خير. والله رياض يعني انت كلك يعني ما اعرف شلون كلك ذوق ورقة واحساس. جاي غني انت ما قلت. لا جاي ينبدع فيه. اصلا احنا من نجي مكان ما شاء الله يصير ايه كتل كتل عليك. الحمد لله مستورة. يلا بخير اليوم. اليوم ينصعد لك الدبل الدبل. رجلنا خضرة. ان شاء الله. مرحبا. تعال بابا جيب المنيو. تعال تعال. شرفتوا شرفتوا 100. الله يخليك. براحتكم اكلوا براحتكم. سباكيتي ايش راح شو يفيدني سباكيتي؟ لا يعني قصدي هاي تفتحي ريقك فيه. بعيداً عن التصنع وبعيداً عن أضواء الشهرة. كلهم تشوفيهم فرحانين، شاركيهم هذه الفرحة. خليتك على راسي. أكثر من 30 نجم راح تشوفهم على طبيعتهم وتتحمس وياهم. جاهزين لل surprise؟ Stars on Board! Stars on Board الموسم السابع ابتداء من الليلة. 10:30 بتوقيت بغداد على MBC العراق تكمل لمتنا. نجم كبير في عالم الرياضة، مايسترو، ما يوزع كرة إلا يعزفها. هذا ايش راح اسوي بك؟ لا ما راح اخذ عندك هواي، اريد ورقة. من تزوجت ايش قد دفعت مهر؟ الليلة ويا دعدوش، الاثنين 10 بتوقيت بغداد على MBC العراق تكمل لمتنا. الحمد لله والشكر، فعلا اكل لذيذ. بشروني شلون الاكل؟ تمام؟ عاشت ايدك، جنن. والله العظيم ليش طيبة، الاكل شو ما يطلع طيب. بالعافية بنت عمي، بالعافية. اكلت الخسوه والماعون ذبيحة. دخلت تاكل دعوفه. ابن عمنا ودم فيده. طبعا نفيده. يلا ريوضي حبيبي، جيب الحساب حتى نصعد الدبل. لا يا حساب، لا واصل. لا جايين نفيدك. لا جيب لنا الحساب. لا ابد ابد، لا تحكيها ابن عمنا نريد نفيدك. ما يصير لازم حساب. مو ما يصير، ما ترهم يعني. لا ترهم ونص حبيبي. ايش قد الحساب؟ بدها تحرجوني يعني. جايين ندفعك. الله يحفظكم، اشكركم حبيبي. لا تخلوه على حساب. لا مو عيب، اذا ابن عمنا نفيده. اللقمة ابلعيها يلا تحكين. كافي عينكم علي تحكي. والله عربية تحكي. انا كلش خجلان من عندكم يعني. شنو خجلان؟ تجيب يابا، تجيب صدق كذب. اللي معود. ها شنو؟ ايش دعوه 350؟ لا يابا يابا شكلنا 1000 اي 350,000. ايش ماكلين يا معود؟ يلا ما يخالف يعني. اسم الله اسم الله اسم الله. انت ايش بيك؟ غصت. لا معقولة يعني الغريب يعاملنا وانت ابن عمنا تزغلنا؟ خلوه على حسابي. لا مو قصد، بس على كيفك. لا هي مو قضية حسابك رياض، يعني هو صدر دجاج على شوية خس شوية لهانة، يعني 350 ماشي زين، خلوها 200,000. لا يابا معقولة رياض؟ والله صعد عند الجالي. شنو الحكي هذا؟ بعد يابا ترى هي كلفتها 200,000 يعني. لا عيني كلفتها شنو؟ جرجير وخس وهذه ذني علاقة هالكبرها ب 10,000. لا يابا ترى انتم طلبتوا سمك وطلبتوا دجاج وطلبتوا يعني رياض احنا ولد عمك في دول قلبك، ما ردنا نروح لغير مكان ونفيدهم، جينا هنا على مود نفيدك. يعني انا وابن عمي على الغريب، لو انا ونفسها ما اقدر احكي. زين يعني مو مشكلة، يلا 200,000. شنو يابا؟ يابا جوا القيمة هسه 200,000 بس يعني. لا القيمة هي 200,000 هسه يعني انت ابن عمنا احنا وجبناك، غير انت ابن عمنا هم توجبنا؟ مو لا بس انا عندي حل. شنو؟ راح نرضيك يابا 200,000 50,000. لا راح نرضيك، راح نرضيك. ها شنو؟ لا يلا عيب يعني، هو ابن عمنا همين طبعا. اي لا احنا حاسبين حسابنا. كل واحد يعطيني 1000 وربع. لا اقف فوق، كل واحد يلا ما يخالف 1000، ما يقول ابن عمنا. 5 هات هاي 2000. اقف يلا بعدين تحاسب البيت. يابا شنو؟ دقيقة انت ابن عمنا. ها شايله؟ اي يلا. وانا عبالي اجيب بيه شيبس. شيبس انت الوحيدة اكلتي اكثر، كل الروبيان اكلتي. يابا شنو هي كيدت تسمع لي؟ لا لا هذا حقك. لا حبيبي 5 6 7 8 9 هاي 9 9 ونص. 9 ونص. هاي 500 للعمال. عيب هم جايين بخشيش. يلا بالعافية، ترى ورانا سينا قسمة حق. يلا يلا حبيبي، واحتمال عقب باكر احنا هم يمك. يلا مع السلامة. سلم على خاله وعمه في امان الله. يلا مداكم ولد عمي. عايزة ايش على هذا التشيب؟ حبيبي هسه بالعافية عليك التشيب، بس ما يصير تحط ورقة وقلم بصف التشيب، ما تقولي شنو هسه واحد يكتب وياكل همينه. ايش ما صايرة؟ لا هذول الكتاب اللي يقعدون بالمقهى شو يسوون؟ مو لازم الكتاب ويشرب قهوة، لو بس ثاني لين زوجك. هاي شنو؟ اقول لك صدق ولا قال ابو مثل؟ ايش قال عيني؟ الما يعرف يرقص يقول المطار كتاب صاحبه. وين اكو هيك مثل؟ وين اكو هيك مثل؟ وين اكو هيك مثل؟ ليش بابا خليني اكتب هذا من اهم مشاريعي. سميت الكتاب بالله؟ مستعجل على الكتاب؟ الكتاب مستعجل على الكتاب. لسه الكتاب هذا اسمه كيف تصبح رشيقا خلال يومين. وين اكو واحد يترشق بيومين؟ اقول لك انت مجنونة عوين، مو زي ما صرت اعلامي ونزلت برنامج تلفزيوني؟ خوش والله خوش. هالايام ما عنده شغل يسوي روحه اعلامي ويصير عنده معجبات، بعد يصير عندك معجبات وتزوج علي. الا هاي انا ما حبيت بحياتي بس انت، وعن الحلال والحرام الباكه. الباكه يا. هي والبمبار. يا ستار يا ستار. دكافي عاد، دكافي دكافي، ايش قد تأشر؟ ايش قد تأشر؟ مو دمرت الدنيا شنو انت ملحن؟ دكافي منا ورايح اللي ما تحكي بعد. لا تأشر يا معود. السلام عليكم. هلا وجهك وجهك. شنو؟ هلا بسرمد لك اني تدري شنو؟ شنو؟ اموت عليك. الله يخليك. والله العظيم احبك على محبة بين طيب وزين. لا لا يا معود دعوفه. شنو؟ شنو؟ دعوفه مو مدمرة. لك انا امون عليك. اي ادري. زين امون عليك. اي يعني من اقول لك هلا لا تضوج. شنو؟ والله اي اقول شو صار نرجوزي؟ نرجوزي بدنا نشتغل. بدي اصمم لك الغلاف مال الكتاب مالك. اي فدوى عينك اريد اطيق. شو اسوي؟ اريد اشردو. اشردو؟ اريد اطيش. بس مشكلة مش يعني عندي شاي. يلا لا شاي شنو؟ لا عاد الشاي انشفع على الكتاب. صدق كذبتي تلوصينه. ها باوع سرمد انا اموت عليك، انت ذراع الايسر صح اني مناوي بس صير سبع، اريدك شنو تكون الكتاب وتطلعني حلو رشيق. يا اخوي هاي سويت؟ شنو؟ هاي ليش هيك؟ يا اقول لك شكويه شنو؟ مو عندك خاولي هنا شعبية. اقول لك شكويه لا تصير ناجبك ويجيب كلينس، هسه الفيتر من يجيبك محرك هم يجيبوا لك كلينس. اسكت يلا ترى ازعل منك والله. شنو الحكي هذا؟ لك ايش بيك؟ ايش بيك؟ سرمد سرمد يلا يلا. بعد سوي باعي. يلا شوف تشتغل بالحاسبه. انا بالحاسبه ما دايرة فدوه. قوم غسل سرمونيه. ليش اغسله هذا شلون؟ قوم غسل يا معود كروشتي. قوم غسل معي كروشتي. مو احنا بالروضه احنا. اسكت بهيمة، اتغايني انا عزيز كاتب مهم. اقول لك معتمد على الله وعليك الخاطر فهيمه. سلطيني ما جاء خلنا نشتغل القميص تدمر. يشتغل يشتغل هذا اقول لك هذا وجهه. اي ما دايرها ما دايرها يعني هذه الصورة ما دايرها مع الغلاف، كرشك هواي كبير. اقول لك الغلاف صغير، اضغط بيه ما يفيد، اقرب بيه ما يفيد. لك بابا انت سبع، مو انت عندك شوفوفوب؟ ايش عندي؟ شوتوفوب ما ادري شو اسمه هذا، رشيقني يا اخي صيق كذي. قول لي خليه يسكت. اسكت يا معود كروشه. يلا وليدي يلا. ما دايرها ما دايرها. شو ما دايرها؟ كنت سبع. مو دا صغر بالكرش مالتك ما دايرها. اقول لك بابا شنو؟ اضغط طلعني جسم رشيق. شنو؟ اسوي مال جسم رشيق سوينا. ها اوقف بابا تدري شو اسوي؟ راح اشيل الجسم. ايه؟ ابدله جسمك اشيله. زين. اجيب لك دبقت بسيطة يا معود. اجيب لك غير جسم. لك باوع لا تزاهرني، ترى الكتاب لازم يطلع اليوم. يلا سبع. يلا من يوم اشتري القميص فهيمه. مشيها شو ما كان فدوه. شو راح تخلي لي يا جسم؟ اخلي لك مهند التركي. تموتين على مهند التركي، ايش بينا من يسأل؟ ها مو واقف اسمنا يغني؟ هسه بس لك يلا. هم تفهم راسك كبير. راسي؟ ايه شنو راسي؟ راسك كبير كبير يا اخي خرمه. اقول لك اذا يمكن احلق يمكن الاصفاح والزلف يخف. زين اقول لك اكو هم حلاق. وجهك إيه؟ اسوي نصين يعني نص اخليه بالغلاف الاول والنص الثاني بالغلاف الثاني. يعني شنو الكتاب يسوي دربين صدق كذي؟ طابوق ده صعد هني يا اول ترى انا جوعان. باوع باوع. لا لا اقول لك هذا راسي جيبه لي ايش اجيبه؟ اسم الكاتب غير تكتب والعنوان. لك هاي مدارة الحاسبة ليش لك صارت كلها دهن. بالعكس اقول لك الباب من يطلع صوت مو يجيبوا لي اقدام. هي ما تطلع صوت. هاي صارت سريعة ما تلحق بيها. فهمها شلون؟ يلا سبع. دوحي يا معود. تجيب شنو؟ اي شوف قامت تلمع حتى لا تبيعها اجدد النوم. فرق ورقة. دهن شنو يعني؟ دقف. شو طفت؟ لك شنو؟ شنو السالفة؟ الزلعه الثانية طفت الحاسبة مال الدائرة طفت. طفت؟ يعني خربت. باوع ما عندي هسه تروح تصلح وتجي، الكتاب لازم يطلع، كيف تصبح رشيقا خلال يومين؟ يلا شو اسوي انا هسه؟ بالدائره شو اقول لهم؟ صلحها. ما يلا لا طلع لك حجه. شفتي بي واخذتي هذا؟ انت ذبرتينا من جبت الكتاب؟ اغسل القميص فدوه. ابدله. انت ذبرتينا فهمتي؟ اني دبك مثل موجيه، دبك مثل موجيه. كاميرات صوت جاهزين؟ okay. يعني انت جاهزة؟ اي okay. يلا عندك لل set. الحركة مالتي شنو ابويا؟ انت راح توقفين هنا، يجي الكومبارس يوقف يمك، اضربي راجدي ويطلع. Okay؟ يلا الكومبارس وين اللي راح ينضرب راجدي ابويا؟ نعم استاذ. تعال ابويا يلا. نعم استاذ. يلا. نعم استاذ. استاذ انا بالنسبة لي قريت 14 حلقة، بعد حلقتين واوصل للدور مالتي، امهني ساعة اقراهن واجيك. تعال دقيقة عيني. نعم استاذ. حبيبي انت دورك الطب للمشهد. نعم. الممثلة تضربك راجدي وتطلع، ها هي. الممثلة تضربني؟ نعم. انا انكفخ. زين ابعاد الشخصية شنو استاذ؟ يعني حتى افهم يعني ليش كفخوني؟ حبيبي شو عليك؟ ليش انضرب شو عليك؟ نعم. ابني دا اقول لك تنضرب راجدي وتولي خلاص. استاذ ارجوك، انت فنان كبير واعمالك كلها شايفها اني، كل اعمالك شايفها اني، وانت فنان كبير، ليش شربت استاذ؟ ليش لك بابا شو شربت؟ هذا مين؟ شو شربت؟ لا استاذ يعني بس اريد افتهم، يعني هو مثلا هسه انضرب ما يخالف، اوقف ينضرب، هسه انت زوجتك من تضربك وانا متاكد. شو عليك؟ نعم استاذ. شو عليك بهاللغاوي انت؟ دا اقول لك تفوت تنضرب راجدي وتولي خلاص. اشكرك استاذ، راح نضرب راجدي، بس الله يخليك لازم تساعدني، اشرح لي مثلا ليش انا دا انفخ؟ يعني اسمع لك استاذ، تنضرب راجدي لو لا؟ شوف استاذ، هسه انا عرفت ليش الدراما انحطت وتراجعت من وراكم ومن الشربت مالتكم، لان ما تشتغلون صح. يعني ما تنضرب راجدي؟ لا ما انضرب راجدي، ما افتهم. دولي تطلع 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 لك. استاذ بس نسيت اقول لك شيء. قول. انا ما شايف ولا عمل لك. دولي يلا تطلع. ولي انتاج، شوفوا لي واحد ثاني ينضرب راجدي يلا. لك خبلتيني ليش انت شنو؟ تعلمتي عن كتل الوليد؟ فدوى لقلبك. ليش انت شنو؟ الصبح تنكتلي، الظهر تنكتلي. توبه توبه. ليش شلون؟ توبه بعد ما اسوي. ليش ايدي قامت توجعني؟ ما اسوي صبحي، ما اسوي بعد. شنو ما تسوي؟ فدوى لقلبك. حتى بالشارع تعلمتي عن كتل بالشارع. حبيبي لحظة لحظة، زورقها العين لك عيوني. لا يما لحظة لحظة، انا انزلها براسك وانا عودك. لحظة، انا على الشيطان. هذا من نزل؟ مع الاسف عليك، لك انت زوج. شنو؟ رجل تضرب مرأة، لك المرأة بدون تمن مثل وكل. لك شعلك لك؟ اقصد ما يصير شارع عام. انا اعرفكم بنفسي، انا سعد، يدلعوني سعودي مان، الرجل خارق. وش تريد؟ شنو رجل خارق؟ انا فهمت، بالخارج مو اكو باتمان؟ ذاك بات اللي قال الجو، انا طاح حظي هنا. احنا بحاجة رجل خارق هنا يحل مشاكلنا. هسه غير يصخهم، شو تريد لك؟ شو تريد لك؟ شلون تضرب هذه المرأة؟ شوفها باقي جلده وليه. لك شعلك لك واخيدك ما يصير. لك هذه المرأة تحملت عندها هلا كانت مبللة. من مبللة؟ اقصد مبللة مدللة مدللة، خطية عافت مستقبلها وتعالها حتى تصير لك انت زوج. لا من زوج؟ هي رجلتك. شنو؟ حلوة بيناتكم. المهم انا جيت فاعل خير. فاعل خير؟ نعم. اقول لك تشوفها شنو؟ اعرفها. شنو هي؟ عودة مال قزمة. على راسي. وهاي قزمتها اللي جابتها عليك. هسه راح اعلمك، اذا ما تعرف هاي شنو، اسال العينتين خلي تقول لك هاي شنو. لك بابا اسال الان تمرون بقزمه ولازم نحلها. اقول لك ما تقول انت صخمك، ايش جابك علينا؟ مو عيب مشاكلنا احنا، رجلي ويريد يقتلني، انت شنو؟ ليش تتدخل انت؟ ايش عليك؟ فاعل خير ما يصير. فاعل خير؟ ذاك الشارع هذا شارع له حرمته. عوفه عوفه عوفه، اخابر على اخوي عقيل عدنان اليوم اخليه يسوي دكه. خابري عدنان بسرعة. لا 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 لحظة، لا عدنان ولا لينا ما احبهم. الله يخليك، انا ترى انا مستطرق، دا اجيب طماطم وخبز. وتورطت شفتكم هنا. امشي، اذا ابقى هنا انا اسوي لي مشكلة. بس عندي ملاحظة. امشي بس ملاحظة. امشي دقيقة. امشي بس عندي ملاحظة، ملاحظة بالشارع احترمه للشارع اللي حرمته، بس بالبيت انعل والديها. اريد احكي وياه، لك اخويا هاي اول مشكلة حليتها. ويس. خلي نارنج على الطماطه وانت جاي. كملت بس ها. يلا ها طماطه تقلا كملت. اي عاشت ايدك. بس الفلفل الاسود وين؟ يلا هسه نشوف. يلا خف رجلك وجيب لي الخس يلا. هاي شنو عيني؟ ها؟ شكو؟ هلا هو مستريح. شنو؟ شنو مستريح؟ مسوين حميسه. واليوم حميس. ايش تسوون هنا؟ ايش دخلكم هنا؟ انا اقول لك شلون، النسخة خلدون بن خالك كان يمي نسخه، قلت ارجعها بالليل هم نتعشى واليوم خميس. لا مستحيل، فظيعين انتم، ما عندكم احساس؟ احنا اللي ما عندنا احساس؟ احنا اللي ما عندنا احساس؟ اي احنا اللي ما من اكلتوا الصمون عرفتوا القموعه، ما قلتوا هذول المساكين خطيه خاف يجون شي يزقنبون؟ ما يخالف ما يخالف. صدق وسن؟ مو قصدهم. صدق وسن؟ مرت الاخ بخونا الصمون قموع. لا فظيعين. ما معقولة انتم، يعني معقولة؟ يعني ايش عندكم ببيتنا؟ يعني ما عندكم مهجوم؟ شنو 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 منو؟ شنو؟ انت ثلاجتنا خالية، ثلاجتكم عامرة ترى ما يراد لها علم. شنو هاي الصلافه؟ ما لقيت الصلافه كان سويتها. هسه انت محلها انت، يلا يلا قوموا يلا اطلعوا يلا. معقولة يعني؟ الصلافه من انتم تاكلون الصمون وتعوفون بس القموع، عيب. عوفوا صمونه صمونتين. مشهور عندنا مشهور علينا بدك ديماني. يعني ناكل قموع واحنا مقموعه؟ وش عليكم؟ لا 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 مو هيجي، لا صدق راح ازعل. يابا ما تزعل. نزار قوم زعلونا يلا. يلا اخذوا غرافكم وياكم. لا لا عيني خلينا نكمل عشان شنو السالفة؟ 5 دقائق. 5 دقائق، الساعة 2 بالليل. يلا عيني يلا. الولد شوفه جلده وشحم بوقه لازم ياكل. يلا عيني يلا يلا تفضلوا تفضلوا مهجومكم يلا. اخذ لي سفري. الزم بيدك. يا معود. شنو؟ خلنا ناكل. ما يصير. خلنا ناكل. ولدي ينامون. ترى هسه اقتلها. لا لا. هسه اطلع انيابي، اطلع انيابي هسه، اطلع السم. لا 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 لا، سم الحية طق طق. أنا راح أخابر الحارس يشبركم برا. صار التهديد معلن وشديد اللهجة هالشكل يعني سهلة. خليني أشله هرداناتي. لا أم سمير، أم سمير، أم سمير رجاء كافي. يابا ما يخالف، يلا كملوا الحميس وطلعوا، يلا تفضلوا. اليوم خميس، خلينا نكمل الحميس. يلا. الناس ما تستحي. من البارحة ما ماكل ولا لقمة. افتح حلقك وليد، نفتح. راد لك منقنة. تعال. ها. دول اثنين، احنا عندنا ثلاثة، وين الثالث؟ نسيته بالاوفن، لا يروح يقسب. نجيبه. هلا حياتي، نورتي عمري. هلا، شوفون وياي اليوم. هلا هاي حبيبة قلبي، احبك حياتي. حبيبي miss you. cute cute. شوف الجمال، عزل عزاك شلون طالعه حلوة تخبلين. حبيبي شنو عزل عزاك؟ شنو عزل عزاك يا معوده؟ يا معوده صار 5 مرات عندنا الخاطر الله متى ثاني؟ لا ايش دا اقول انا؟ ايش دا اقول؟ دا اقول عزل عزاك لان حلوة. ما يصير تقولين عزل عزاك. ما حلوة، ما حلوة. شنو وين عايشه انت؟ وين عايشه؟ حكايتك ما حلوة، انت دائما تشفصين وتخربين السنابات علينا. والعنبه والفلافل والعنبه هسه صايرة انا خرب السنابات. يلا يلا خلي عيدي عيدي عيدي، لا تشفصين، سيطر على نفسك. لا تشفصين. مو احكي عدل، احكي عدل، احكي عدل، مقتلتيني، احكي عدل. لا قاعد اعوج لازم انا واجب روحي. عيد. يلا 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 صخام الوجه، يلا يلا عيدي من جديد وجديد، يلا السناب، يلا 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 حبيبي، يلا يلا يلا. خلي هذا الفلتر اوكي. يلا. هلا حبايبي، مساء النور على عيونكم الحلوة. حياتي cute اليوم، اشتقت لكم. miss you حياتي، miss you حياتي. شوفوا سوسو شلون طالعه اليوم، new look وسمنانه صايرة تجنن. سمنانه شنو؟ سمنانه شنو؟ ها؟ قبل شوي حكيت حكاية قلبت الدنيا، سمنانه شنو؟ بعدين شو يقولون علي الناس؟ والتعليقات راح تجي كلها ما حلوة. يا تعليقات، هسه الناس يعرفوا ايش تلظمي من الابره. ها؟ لا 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 لا، حكايتك ما حلوة، يعني هي من تشفص ما تقبلين. لا لا، سمنانه شنو؟ ليش؟ يلا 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 يلا، هاي اخر مرة اعيد. يلا يلا اخر مرة اعيد. يلا يلا يلا، هي مقصدها. يلا حبيباتي، يلا قصدها. يلا ما حلوة، ما سمنانه صح طبعا ما حلوة. طايح حظها هذا، لها داعي؟ يلا صوتي يلتقي فيك زباين. هلو حياتي، شلونكم؟ هلا miss you، miss you، اشتاقت لكم اني موت موت حبيبه قلبي. شو راح نطلب اليوم؟ زينين حبيبتي. هدير البوسطة اللي كانت نقلتنا من ضيعة حملاية على ضيعة تنورين. تذكرتك يا عالية وتذكرت عيونك، يخرب بيت عيونك يا عالية شو حلوين. هدير البوسطة يا معود، أنا يا معود، تذكرتك يا عالية وتذكرت عيونك، يخرب بيت عيونك يا عالية شو حلوين. يا يابا نحنا كنا طالعين بهالشوب وفطسانين، واحد عم ياكل خس وواحد عم ياكل تين، في واحد هو ومرته يوه شو بشع مرته، يا ويلي شو بشع مرته. يا ناس مشتاق للدنيا قابو، إن بات جنة وبات بلا قبول. كنا نلعب طوبة والجاي عالصوبة، دق علينا الأرضي سعدية مخطوبة، نحن ذي.